بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام حباباتي، السلام عليكم، كيف راكم حباباتي من داخل وخارج الوطن؟ نشكركم على التعليقات الجميلة اللي راكم تحطوها لي، ونحب نذكر اللي يدخلوا جدد معايا يديروا لي، يفعلوا هذاك الزر، ديروا لي j'aime باش القناة تطلع وانا نفيدكم ب les vidéos بوصفات جميلة راح تستفادوا منها. هنا اليوم درت مثلجات ايس كريم للاطفال. بما انه الحرارة مرتفعة قررت ندير مثلجات ياكلوهم هكا في السهرة، يتبردوا بهم. هنا في récipient راني حطيت كاس حليب بارد، كأس حليب بارد، وزدت معاه كأس شانتيي، غبرة الشانتيي، ونص كأس حليب غبرة، حليب لحظة ولا نيدو، كيما كل واحد وكيف يقول له، من كل على بالي من كل بلد كل واحد وكيفاه يسمي الحليب الغبرة. هنا نخلطو بال batteur، نخلطو الخليط نتاعي، نخلطو ماشي نخلطو حتى يطلع خلاص، لا لا، نخلطو بشوية، نبقى نخلط كي نلقاه طلع شوية برك نحبس كيما هكا. ها علاه؟ باه ما الوصفة تاعكم كي تحطوها في الثلاجة تصلح لكم ما تفسدش. درك انا جبت les bols تاعي، رايحة نقسم الخليط على 3. في كل bol رايحة نحط له ذوق. انا هنا قررت نحط عطر الفراوله، عطر الليمون والكاكاو، وانتوما كل وحده كيفاه تحب تحط. الذوق لك انتي، انتي اللي واش تحبي تاكلي، انتي واش حبوا ياكلوا ولادك. انا هنا حطيت عطر الليمون، ذوق الليمون، وهنا زدت حطيت عطر الفراوله. نخلط باش يمتزج لي الخليط مع بعضاه، كل خليط وحده. ونزيد نخلط نتاع الليمون. حباباتي دعموني ب les j'aime ما تنساونيش. وهنا زدت حطيت ملعقة كبيرة كاكاو ونخلطهم. دعموني ب les j'aime، فعلوا زر، فعلوا هذاك الزر باش القناة تطلع لي، باش les vidéos يطلعوا لي وتشوفوهم، شوفوهم الحباب كامل، باش القناة تاعي تطلع، باش انا نزيد نحط les vidéos اكثر واكثر. انا كي نلقى les j'aime ماهمش كاينين بزاف يدخلوا يشوفوا، بصح les j'aime ناقصين خلاص. هنا جيبي spatula ولا اي حاجة عندك، ولا هادو الاعواد اللي ندكوهم في السيليكون، بهم عدلي السطح هذاك اللي من الفوق. انا كل مرة نزيد لهم شوية باش يجيو قد بعضاهم. في فصل الصيف لازمنا نديرو ايس كريم، نديرو مثلجات، نديرو عصائر. هذا واش يصلح في الصيف، خاصة الأطفال راهم في عطلة، لازم لهم هادول ساعة ساعة نتفكروهم بحاجة هكا. كي ديري لهم حاجة هكا في الدار راحين يفرحوا ويستمتعوا وينساو كل شيء. ماشي بشرط حنا نشريو كل شيء من برا، ساعة ساعة نخدمو حاجة هكا في الدار بمقادير بسيطة يعني موجودة في كل بيت. نقدروا نخدموا هاد المثلجات. راح نزيد ندير عصائر، ندير تحليات. هذا واش ينفع في فصل الصيف. لازمنا. وهنا جبت اكواب، هاد الاكواب راني نحط جهة حطيت فيها عطر نتاع ذوق الليمون، وجهه حطيت فيها نتاع عطر الفراوله. ها نحط فيهم هاد الاعواد، خلط هاد نخلط هكا بيمتزجوا من الفوق برك، انني ما خلطتش حتى لتحت، خلطت غير من الفوق. هكا بيجيو يعطيو منظر. كي تعودي تخدمي راكي الافكار يجوا في راسك تخدمي. هنا انا المثلجه تاعي حطيتهم في الثلاجة، باتوا ليلة كاملة، ليلة كاملة هما في الثلاجة باه يجمدوا لي، باش انا كي نجي نحط لهم الشوكولا نلقاهم جامدين، ماشي تجبدوهم وتخليوهم وتبقاي تذوبي في الشوكولا. لا لا، ذوبي الشوكولا تاعك، حطي لها ملعقة زيت، نحيها من على النار، خليها تبرد شوية، جبدي المثلجات تاعك وحطيهم في الشوكولا. هاني قاعدة نحط فيهم في الشوكولا. هما هكاك باردين باش الشوكولا تحكم فيهم وما يذوبوش. يعني ننصحكم تجربوهم، والله رايعين، راح يفرحوا بهم ولادكم، ما عندكم رايحين تخسروا. كاس حليب، كاس شونتيي، نص كاس حليب غبرة، وانتي درتي لهم اروع مثلجات. ماكله نظيفة في الدار خير من تاع برا. هادو تاع الاكواب، انا راني ما حبيتش نحط لهم شوكولا كاملة، ما حبيتش نحط لهم الشوكولا كاملة، قلت ندير غير خطوط برك، ندير خطوط فقط باش هادوك الالوان يبانوا يجوا باهين. حبيتش ندير لهم شوكولا كاملة كيما les esquimaux. هكا نحطهم. وهنا كانت عندي الحلوة في الدار، قلت نبهي لهم، ندير لهم ديكور باهي يستمتعوا بيهم، كي يشوفوهم هكا رايحين يفرحوا بيهم. هنا راني خلصتهم، راح نحطهم في صحن التقديم. شوفوا كيف جاو les esquimaux، تقول عليهم تاع برا مشريين. شفتوا كيف جاو، الطعم تاعهم رائع، ذوق رائع. كنقول لكم جربوهم، ما رايحين تخسروا والو، حاجة مليحة للاطفال خير من اللي يروحوا يشريو من برا. ونشكركم على المتابعة، ودعموني ب les j'aime، ما تنساوش زر الاشتراك. ونشكركم كامل حباباتي اللي قاعدين تخليو لي هذيك les j'aime والتعليقات هذيك الجميلة، وبالصحه والهناء.